حنا ماشي ضد هاد المحلات، حنا ماشي ضد هاد المحلات، حنا كنهضروا على المسؤولين، ما كنهضروش عليكم نتوما، كنهضروا على المسؤولين. فين هما المسؤولين؟ فين هما المسؤولين؟ المسؤولين بغاو يحيدوا الفراشه، ماشي غيدار معانا مع واحد داير الفراشه غندار معاه نقول له بابي. المسؤول اللي خصو يدير لي فين نكون باش ما نمشيش ندير الفراشه في البيبان، فهمتي؟ انا صنت لي الشريف، انا كندوي ماشي ضدكم، انا ماشي ضدكم، انا ماشي ضدكم، انا ماشي. شوف. غادي الحزب، غادي الدار البيضاء. اسمع. تدر الدار البيضاء من الدار. ودابا ما عندكمش هذاك الحوار، هذاك الحوار، شوف الشريف، هذاك الحوار، خلينا نهضر، هذاك الحوار. 43 عام، 45 عام. الشريف. عندها البلايص. هي ما تصنتش ليا. انا بقول وما خصناش تكون حيدها. ما خصناش تكون الفراشة، ما خصناش تكون، ولكن خاصنا نديرو ليها البديل. راه obligé، واخا يجيو البوليس، راه واخا يجيو البوليس يحيدوهم، واخا يحيدوهم اليوم غدا غيرجعوا. مجموعة واحد والسيد قال لي انا ساكن قاطع ال chantier، قال لي الملك العمومي 1000 ريال. يعني قلت لي الله راه كيتصاحبني، انا ما كاينش. الطامة ماشي هادشي اللي كاين، راه دابا في واحد اللي عبر على هادشي، ها هو واحد اللي عبر على هادشي. ها هو كيتصاحبني، انا ما كاينش. هذا هو المصدر. واش كلام؟ بناوها المنعشين العقاريين. هذا هو المنبر. بناو فيها سكن اقتصادي وبرطمان يبيعوها. علاش تهضر؟ ما تقولش الجماعة هي بلادكم. تفاهم، ماشي انا. بناوكم فيها، باعوها المنعشين العقاريين، ها هي بناوكم. واخا سمع، واسمع، دابا الحوار الصناعي، انا كنقول ماشي كنلومكم نتوما، لان الفراشه اللي حيدوها البوليس والمسؤولين اليوم غدا غترجع. كنخاطب المسؤولين، واش غنخاطب المسؤولين؟ غنخاطبهم في الاعلام، يعني هذا ما خصوش يكون ضدي. وانت ما تقولش انا مانيش ساكنه، انا مانيش ساكنه، انا مانيش ساكنه. الاخ كيعبر على ان كاينه عامه. لا، مولاي رشيد، كنتكلموا على مولاي رشيد. لا، كاينه في كل شيء، ولا شي ما غتوصلوا، لا هو غتوصلوا، علاش ما غتوصلوا؟ كل شيء الفراشة ما غتبقاش. ها هي باقا دابا. وراه المشكل الفراشة باقا حقاش هاد الناس ما لقاوش البديل. وراه هذاك البديل، هذاك البديل، هذاك البديل، هذاك البديل. انا نهضر، انا نهضر. شوف، انا شوف اخويا، انا علاش قطع؟ علاش قطع؟ ما كنت في هذا المشكل. ادخل في راسك انت، ادخل في راسك انت. وانت مالك انت؟ وانت مالك انت؟ انت تجود تدخل نقصر هذا. خويا، الله يسهل عليك، من هذا المنبر انا غنمشي بحالاتي. انا ما ساكناش في السكينه، ماشي ما عندي حتى علاقة بالسكينه. انا مواطنه عاديه، جيت شي حاجة في المغرب كتبكيني وكتضنيني وكنتاسف ليها، خاصني نهضر، ولا ما هضرتش غنبقى مريضه. علاش؟ لان مشيت دار السلطان، شفت الناس مساكن كيمشيو لحوايجهم، شفت الناس انا ما باخدتش حاجه. انا الساكنة من حقها، من حقها تهضر الساكنه، راه الساكنة من حقها الساكنة تهضر. علاش؟ لان حنا حتى هي مرتها، ولكن حنا كنتخاطبوا المسؤولين، كنخاطبوا رئيس الجماعه، كنخاطبوا الوالي، كنخاطبوا. الله يرحم لكم الوالدين، شوفوا هاد الناس مساكن اللي فاتحين المحلات ديالهم وعندهم الكرا، شوف هاد الناس اللي عندهم ولد، كاين اللي واحد السيد باه ولده معاق وعنده جوج اولاد معاقين، فين غيمشي هاد السيد؟ دابا ملي غادي نجيو نسجلوا الكلام ديالك والكلام ديال الاخوان، المسؤولين اللي كيتحملوا المسؤولية داكشي كامل. المسؤولين انا لا من كناشد الرجال ولا من المنبر، شوف شوف شوف، المسؤولين كاينين الناس الصالحين، كاينين الناس الزوينين. انا من هذا المنبر كناشد المسؤولين. ها انت اخويا، ملي غتحيد الواحد مسكين فراشه وكيبكي، كيفاش غتنعس نتايا وانت مرتاح ومغطي وكتشوف داك السيد كيبكي لان ما عندوش باش يخلص الكرا؟ يقدر من الدار يخرجوا. انا كناشد قلوبكم، كناشد عقولكم، كناشد الداخل ديالكم. الا ما تحركش فيكم المواطنة وما تحركش فيكم روح الاخوه، راه طحنوهم. هذا طحنوهم. الكلام عليك رئيس طحنوهم. جماعة انا مولاي. كنهضر على عامه، كاع اللي في يدين زمام الامور، كاع اللي كيمتلك زمام الامور وما لا لا، شوف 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 شوف. دابا المسؤول. بلاتي خويا تنكمل، خليني كنهضر معاهم دابا، خلينا نكمل الحوار ديالي. شوف، انا من هذا المنبر. كنشكر رئيس الجماعة وكنشكر السيد العامل وكنشكر كاع المسؤولين على اساس انهم، كنشكر المسؤولين على اساس ان لا كنشكر المواطنة، هما يموتوا على هذا الملف المطلبي ديال المواطن، يموتوا عليه، يموتوا عليه ويعطيو لكل واحد الحق ديالو. هذا الحق نسولك ياك، فاش عندك رئيس الجماعة؟ كنشكر الا خدا هاد ال dossier بعين الاعتبار، الا خدا هاد ال dossier بعين الاعتبار ما كتخلينيش نكمل هضرتي، ولا كنقول لك كنشكرهم الا خداو هاد ال dossier بعين الاعتبار على اساس انهم هما كما هما مرتاحين في محلاتهم. كاينين الناس مساكن كارين، كاينين مراة مطلقه، كاينين الناس العيالات ارامل، فهمتي، وعندهم الملذ الاخير الوحيد هو كاين المعوق، الملذ الاخير هو هاد الفراشة. ولكن هاد الفراشة انا ما كنهضرش على الناس، انا من حقهم ينتفضوا، من حقهم انهم ينتفضوا. علاش؟ لان الساكنة هاد الفلاح ما بقاش كيتسمى ولا ضرب السلطان ولا ضرب الغلف، ما بقاش كيتسنى، لان كتكون جاية كتقلبي على البيبان ما كتعقلش على النوامر ديال البيبان، الناس كثر من البيبان. ولكن انا كنهضر غير من واحد المنظور اخر، هو انهم يديروا. انا كنهضر كمواطنين عام، انا المغرب ديالي، المغرب ديالنا ما كاينش غيكون عندنا هذا النص وهذا النص. كنا كنهضروا من منظور واحد ديال اننا تكافل اجتماعي. التكافل الاجتماعي كيفاش غيكون؟ انا متضرر، غنوزن نمشي للسلطات، غنمشي للمسؤولين، ولكن ما بغاوش يمشيو للاسواق نموذجيه داروها لهم. ما تهضرش رئيس بسميت رئيس الجماعة، سمعت الاسواق الجماعي، الاسواق ما كايناش. كاين غياب ديال الاسواق النموذجيه في مولاي رشيد، كاين غياب. كاين حدا القيشه في شارع، ما كاينش. واش قال لك؟ شوف خويا، خويا اتفق ليا، كون كنشوفوا من هذوك النموذج كما كتقول، ما كنظنش ان الفلاشه غيديرها وكتكتب الشتا وكتخاف شي حوايج. ما كنظنش ان واحد وسط الشتا. سميتي هنايا معانا، كان معانا، خلينا نهضروا. السيدة ملي كتهضر كيقاطعها. دابا انا نشوف مثلا انا كنعرفو كان هنا. اذا كتحمل مسؤولية الكلام ديالك، كان هنايا. اذا كتحمل مسؤولية الكلام ديالك، اذا انت كتعطي 1000 ريال ما عرفتش، حيت قال لك بلاصة كتحط هنايا قديم، ها هي بلاصة خوذها، كتعطي 1000 ريال، تعطي 1000 ريال هنايا. حيدا بابا لي سير تقرا. حط هنايا قديم هوايا، كندير نضاضره بين شفتين. اذا انت 50 درهم باش تفرج دابا هادشي في الشارع العام، في ملك العموم، وجاتك عادية انت قدامه. حيت قال لك انا بلاصتي، قال لي كنحط فيها قديم، قال لي هكا خوذها. ودابا سمع السي القيد وسمع السي الباشا وسمع السي العامل اشنو واقع في المقاطعات مولاي رشيد. اذا البلايص ديال الشارع العام كيتباعوا دابا، هذه الوقت فين فيها كتباع. واحد قال لك انا كنحط هنايا قديم. وفينا هما المسؤولين؟ الله يجزيكم بخير، سمعوا.